تباني أظهر من غرفتك؟ ما عاش اللي ظهرك يا أخوي، المكان مكانك، بس أنت تعرف أنا خايف عليك من المرض. شكلك أنت ما بعرف. وقف يا سليمان، دخيلك لا تتجدم. قلت لك وقف. يعني ما بعرف. شو اللي ما أعرفه؟ يا أحمد يا أخوي، الأخو يوم يمرض ما يعدي أخوه بمرضه. غانم سير يبمي. وقف يا غانم. سير. الماي حقي هنا يا اخوي، انا عطشان يا احمد. شو اللي تبغيه يا سليمان؟ ترى اللي فيني يكفيني وزود. خلى المرض في واحد فينا. سير الله يحفظك. سير. يا غانم. هلا ابوي. ساير عند اخوك احمد؟ هي سليمان عنده وطلب مي. شو اللي دخله عندها الخبيل هذا؟ ابى رمسك رمسه بخاطري، ابويا قال لي عليها. تحيد يوم كنا صغار، يوم تنازعنا وتضاربنا مع بعض، تذكر؟ اذكر. ومانع كان هو السبب، الله يسامحه. ويومها عمي ابو مانع ضربه ضرب سنه بساعه. اللي يبى الكف بيحصله بكل وقت، واللي يبى احترامه لنفسه ما له غير الاحترام. من يحترم يحترم، واللي يحب الناس الناس تحبه. الواحد ما يعرض نفسه للذل ويخلي واحد يصنه بكف على وجهه. تعلموا، الإنسان لازم يكون ذكي ويستخدم مخه هذا اللي في راسه. تفضل اخوي. جزاك الله خير. هني هني. لا يا سليمان، دخيلك يا اخوي. انا شو قلت لك؟ الاخو ما يعدي اخوه وما يجيب له الا شيء زين. شيء وناسح دام ان سليمان بقاعد يتريه، ولا في سياره جايه تجيب اللي هو يتمناه. يا اخي حيرتني وياك، مره تقول لي ابغى سليمان يتم يتريه اللي في باله، والحين تقول لي اذا تريه ما شيء وناسه. حيرتني وياك، شو السالفه؟ الوناسه يوم هم بيتجمعون، عقب تعرف مانع شو اللي بيسويه. وانت شو اللي في خاطرك؟ ماشي فايده الكلام الحين دام اللي اكلمك عنه مو موجود. يا اخي عوّت راسي، انا مو فاهم شيء من اللي تقوله. انت ليش مستعجل؟ اصبر شويه سالم. اللي يبغيها سليمان ولد عمي، انا ابغيها بعد. انت شو تقول؟ انت شو يخصك اذا هي تحبه؟ بعدين شو يعني تباها؟ سليمان طول عمره ياخذ اللي خاطري فيه. لا مو بكذي، انت اللي طول عمرك عينك على اللي في يد سليمان. اقول لك شيء يا مانع، انا ساير عنك وانت تم هني تريا اللي في خاطرك. قلبي كلمني وأنا ما بأكذب، بيقول إنك ياي صوبي عسب جي ببأسير ودق عليك الباب. كتر الدق بتشل الباب، وأنا ما بأشل باب بيتك علشان تمسكر حق غيري. حقي لا، إن كان بابك اليوم مسكر حقي باكر
وش المفتاح المخباي. يا ليتك تعرفين قلبي إنه ما يكذب. هلا والله، هلا باللي شلع قلبي وعقه. شو ما صرتي المقيض؟ دشي دشي. شو اللي صاير؟ شكلنا مو بسايرين موليه. ليش عبد الله؟ قلبي كان حاس ان عبد الله ما بيخلينا نسير المقيض. شو اللي تغير؟ انتوا كل سنه تسيرون المقيض، ايش معنى الحين غير رايه؟ مو بعارفين شو في راسه. تبين تعرفين اللي في راسه؟ شو قايله عرف؟ خليها علي. عقب اللي صار فيه بعد ما ظني شبر هنا موليه. اصلا هو ما كان بيه، لو ما ابوه حن على راسه. لسانه عن الف سيف ما يسكت، وانا يوم ارق النخل ما ارتاح الا على صوتي، وانتو تدرون وهو كالحين طاب علينا ساير ياي ساير ياي. انا ابوه تقول لزقت عن زروت. طويل لسان وعديم احسان، هالرمسه هذه يبالها اذن تسمع. ومانع راسه مو بمثل اي راس، اذا رمس تقول شيطان ساكن في حلجه. انا اقول زين ما سوى البيدار، اي مانع اذا ما يروم يشتغل يطلع رمسه ما لها معنى زين راغه. انا اليوم للمغرب بخلص شغلهم. حلو عيل، زهب عمرك حق العرس. يمكن يوم بيكون نصيبك العسل ما حد يقدر يخوزك عنه ولا يشل يديك. مطر ربيعك اكو قام يعق خيط وخيط، انت خدي انت خبله خبله تخديت. ابوي انا اتكلم جد. كل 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 فتيتك وفتيت روحك. شو شو اللي شو يعني؟ ليش جالس ترمسني كذي؟ ليش فيها شيء؟ لا الا اذا كنت كنت وكنت وكنت. سلمت صوتك اخاف حد يسمعك. انا شو يهمني في الناس دام اني معاك. انت ما تحب الا نفسك. ما انكر بس احبك اكثر من روحي. ما صدق احلف. قالوا حق الحرام يحلف، قال يعني الفكاك. آخ أنا حرام وأنا سارق. آخ يا مريم لو تعرفين شو اللي في داخلي، بكون أحلى حرامي وأحلى سارق. بس عاد لا تاكلني بلسانك الحلو، أنا راسي متروس من هالكلام. شو قصدك؟ يعني كلكم تقولون نفس الرمسة. ليش في حد غيري قالك هالكلام؟ وايدين اشتبابهم. بذبحهم. خل عنك يا القصاب، غيرك كان أشطر. مريم. نعم. انت شي قاعدة تهينيني؟ صج؟ خلاص خلاص ولا يهمك. مريم ما ابغي اسمع هالرمسة منك مرة ثانية. ان شاء الله. بسألك سؤال يا عبد الله، واباك ترد علي بكل صراحة. ولي انت ليش ما خليت عليا وخالتي يصيرون المقيض؟ هذا السؤال اللي موقفتني عشانه يا مريم؟ لا بس انت قول وانا عقب بخبرك. وعد؟ وعد يا مريم بتقولي لي إذا قلت لك؟ من غير وعد يا عبد الله، أنا مريم ولا أنت ناسي هالشي؟ مريم طبعاً حبي وروحي وعمري. بس بس عادة أقر رمسة. بس هم بقول لك راس ليمان ليمان سليمان. ليش أنت بطير تسمعني ولا شو؟ سامعك شو تبى؟ ليش ما توقف عليهم تسمعني؟ قول يا ولد عمي سامعك. زين يوم تعرف اني ولد عمك جزاك الله الف خير. خبروني في شيء ثاني؟ انت ليش مبطايع تطالع في رقعت وجهي؟ خبرني شو السالفه، انا شو مسوي فيك؟ يعني شو تباني اسوي؟ قول ايش عندك؟ ايش فيك تكلمني وانت معصب؟ كيف اتكلم انا كذا؟ يعني شلون تباني اكلم؟ ابوي الرمسه هذه اللي انا بقول لك اياها ما حد بيخبرك، اللي تراهم في بالك علومهم عندي. حياك الله ابوي. معنا معنا. علشان كذي ما خليتهم يسيرون المقير. انت كيف تبيني ازعل راشد وانا ابغي بنت عمه؟ وش دخل راشد فيني؟ انا لو ما بغيت شيء ما حد يروم يخصبني.
كيف يعني عمي براشد على ما اعتقد هو لي امرك؟ صح ما قلنا شيء، بس انا بتزوج الانسان اللي انا ابغي. مريم انت شو قصدك؟ يعني اقصد انا كبيره مو بصغيره، بعدين عمي ياني وسالني وانا تبى الصراحه متربيه ويا راشد واعتبره شرات اخوي. زين ما علينا، الحين قولي لي شو اللي كنتي تبين تقولينه لي؟ يا متغدي ريال بقول لك. مريم انا ريال ولد ريال وغصب عن اللي يرضى واللي ما يرضى. افا بس عيال ريال يستقوا على امه واخته، انا تراني ما احب شي. افا عليك يا مريم، انت شو تبينهم بس يصيرون غالي والطلب رخيص، يصيرون واللي تامرين به. خلاص عيال من يصيرون الصبح تترياني هني. وعد؟ انا ما وعد ليه ما انت تنفذ وعدك. بتشوفين كيف اني ريال وقد لعود. يا ريال شو بلك تعقل مسدك عقبها تسكت؟ ترى انت تعرف كل شيء، شو تبعد تسمع في رمستينا؟ دخيلك وقف يا اخي ارحمني. شو بلاك اليوم؟ صير حق ربيعك فهد هذا اللي ودرت ود عمك عشان برخص التراب. شو يخصه فهد، انت بتمشي رات الياهل، متى بتكبر؟ اليوم تباني اكبر بكبر، لكن انا ود عمك بصغر في عينك في عين ربيعك في عين الناس كلها. انا ما اقدر اقصب الناس انهم يشوفونك كبير. الناس ابوي تشوف اللي قدامها ما تشوف اللي داخل القلوب. انت ولد عمي لو مرابعني الناس شو بتقول؟ هذا العيال عمومه، لكن انا ابغي اعرف انت ليش مبطاجني وما تبغيني؟ ليش قول لي؟ انت ولد عمي وربيعي واخوي بعد. دخيلك وقف، كل ما تقرب منك افعالك تبعدني عنك، لكن انت ما ادري شو. خلاص اعاهدك وتعاهدني. على شو؟ اني ما ضايق وتكون ربيعي. كفو عليك، لكن اللي ما يحفظ وعده وعهده شو بيكون؟ تربطه بحصاه وتعقى بحر. عيل من الحين الله يرحمك يا مانع. عفا عليك انا ود عمك وبتشوف. زين قول لي داسنا في قلبك وعقه فتنه. اصبر ابوي الصبر زين، خلينا نسير نشرب هذيك القهوه الغاويه وعلى حسه بقول لك الرمسه اللي تتبعها. تراها كلها كلمه عقها وفقني يا اخي، تراك ذليتني. انت شو بلاك ما في بقلبك رحمه؟ الرحمه خلها بعيد عنك، تعال يا وحغي واسمع انا شو بقول لك وبترتاح. تعال بس امشي وراي، خلنا على حس الدله نتكلم. تعال وراي تعال. علي علي سيري سيري بسرعه وكلمي امي، صار لي ساعه اكلمها ومو براضيه تسمع مني. ايش تبيني اسوي يعني؟ لو هلا شيء بس سيري وكلميها. الله يهديك تم الناس، اصبر لي عقب ساعة. انا اقول فكر خذ راحتك، واذا صارت كلمتك واحدة بعدين خبرني، وساعتها بخبر امي يمكن توافق ويمكن لا، ما يندره. انت تتمسخرين؟ واللي قاعد يصير مو مسخرة؟ شش وطي حسك لا امي تسمعك. ما بتسمع اكثر من اللي سمعتها منك. حاليا علي الله يرضى عليك، ما أبغي أصير ضعيف عند. إيه كمل عند منو؟ ماشي ماشي ما الشرها مو عليك، على اللي قاعد يتكلم معك. حسبي الله على بليسك يا مريوم، شو سويتي في الريال هذا عبد الله؟ صدق قالوا ما يجيبها إلا حريمها. مبكي مبكي دق الفنيان بالدلة خلني أسمع رنته. ترى أنت متفيج وأنا على أعصابي، خذ اشرب ولا تمتت مسخر. الرمسة اللي تبغي تسمعها فيها رنة. وشو الرمسة؟ حلوة قهوتكم. تسلم يدك يا ام سليمان ما قصرتي. شيء كذا. اسمعي يا ولد عمي، النخلة اللي زرعنا على سكة القيابة ليه الحين ما ثمرت؟ شو تقصد؟ النخلة يوم تكون عاقر ما تنفع الا تكون حطب حق النار. ما نرمس معي عدل. عدل؟ حاضر يحلي لك، اللي تترياهم ما بيون. انت منو تقصد؟ عفا عليك انا ما انا اعرف شو في مخباك من غير ما تقول لي. انت غلطان، انا ما يهمني حد ولا تريا حد. هاي اسمح لي بوي سموحة ولا كأنك سمع شيء. اسمح لي ها سموحة منك فد عمي. يلا حياك الله مع السلامة.
اللي فيك ما بيخليك. هذا انت؟ قم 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 يلا انجلع قم تحرك. اللي يسمعك يتحسبك ريال. انا اريل عنك وعن طوايفك يا الخمام، وراسك هذا تجلع عليك. اليد هذه بتوقف راس متروس شر، وتكسر راس ما في خير. شو بغيت؟ بغيت تجلع هالراس. ايدك شرات اليد الميتة، ما فيها قوة. القوة مو في اليد، القوة هني. شيطانك قوي وبدنك ضعيف، وإذا تباني أطلع شيطانك من راسك بكسره علشان ترتاح وتريح غيرك. مينون مينون، سر سر لا بركة فيك، سر. أسير، لكن وين؟ وراك وراك، لين ما تشوف عينك اللي أنا شايفنه وأنت مو بشايفنه الحينه. هيا وراك. وين تبن السيرن؟ عمتي أبغي. سيري بس تدخلين الغرفة، لا تعذبين عمرك وتعذبين وياك. أمي يسير وياها؟ أنت صكي الدعانة، الحرمة تبغي تشوف ريلها. الله يكون في عونها ويصبرها. زي أنا بعد بشوف أخوي. يوم بتظهر بنت سيرنا وانتي، وبعدين هذه رمس بين الكبار. أنا ما بصغيرة. الطير العود هو اللي يطير فوق على الغيوم، لكن الطير الصغيروني حليلة يتم يحوم عدال عشة، وكل واحد منهم له صوت. يمي يعني هم الطيور الكبار يمي؟ هي يا صغيرونة. مساء الخير يا حمد. مساء النور يا وضح. طال غيابك يا قمر بيتي، الليل ظلام يذبح الروح لو ما ظهرت. سلامة روحك، كلها يوم ولا اثنين، ما في دريشة ولا باب ينصكون إلا علينا بروحنا. روحي مشتاقة لشوفتك يا حمد. الشوق اللي فيني مثل النار، لو بغيتها تظهر بتحرك كل شيء حولي. حقي حقك حقك يا وضح. وينك يا وضح؟ الليل طويل من غيرك. وينك؟ ردي علي. كل ما اطري اسمك على لساني احس ان قلبي يعورني. وقفي مكانك، عطني اللي فيك فديتك.
تاخذ من عافيتي. دخيلك يا وضحى سمير رمسه وخلك مكانك. انت اللي دخيلك، لا تطلب مني شيء ما اقدر عليه. احمد ابغي اشوفك. دخيلك لو تحبيني خلك مكانك. انت ليش تحرمني من كرمك؟ ابغي اكون قريبه منك. انت مو بالله قريبه، بس انت هني هني وضح دوم ارمس عنك واتذكر كل لحظه كانت بيننا. يا وضح سيري سيري لامي ولفاطمه، مو بقادر اشيل عذابك، مو بقادر اشوف دموعك. المرض هون علي من اني اشوفك جدا. سيري وارحميني، سيري يا وضحى. صخ صخت بك الدنيا، اقول صخت بك الدنيا. انا ابو صار لي ساعه وانا اتشيامك واتحايلك. انطق فتح حلجك، قول شيء يا فرحان، قول شيء. يا مع تراك حشرتنا الله يهداك، وانت من الصبح يا الصارخ والزاعق. اصبر يوم بي يصير بيخبرك. ايش فيك؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. حياك حياك قرب. ها الشاهد وصل، يلا ارمس. شاهد على شو ان شاء الله؟ يا لسه رم السماع عن الشوفة اللي شفناها في نخل ابو ابراهيم. اعرض عايم من الله خير. اذكر الله يا سيف، اذكر الله سيف. لا اله الا الله محمد رسول الله. وش هي بالسالفه هذه الحين؟ شايفين جنيه؟ تبى الصدق؟ نعم جنيه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ايش فيك خايف؟ احد البيادير شغلهم في النخل ليل ونهار، وما شد يوم سمعناك خايف. ايش معنى الحينه؟ كلامك هذا اللي تقول صح، بس انا بحياتي ما شفت ينيه، بس اسمع بها. بيخبرك سيف عنها. وهاش شيبك يا يمعه، شو شعر، شو عيون، شو خشم، شو طول. سبحان الخالق. ينيه ظهرت في نخل ابو ابراهيم، لكنها عاد ما ينيه. سبحان ربي الخالق. صدق الينية بنت ابو ابراهيم يا يمعه؟ شو تقصد؟ يقصد بنت ابو ابراهيم لو ظهرت حق جدار كان هدتها من جمالها. بنت كامله مكمله، لا شفنا قبلها ولا عقبها. الله يهداكم، انتم ما حصلتوا حد ترمسون قدام الرمسه هاي غير انا؟ انا قلبي رهيف ما يستحمل. انت تروم تعرس بنت ابو ابراهيم؟ ما في شرادته في البلاد. انا من هالبنت هذه اللي بترضى بي علشان اخذ بنت ابو ابراهيم؟ سير الصبح نخل ابو ابراهيم وبتشوفه بعينك كان ما مصدق. لعمة شي في يد النور، انا انسان شيبه، ريل في القبر وريل على الدنيا. ما عرفنا لك، نقول لك ثور تقول حلبوه. ما عليه لا تستعجل، الصباح رباح. انتم بالضبط شو تبغون مني؟ انتم شكلكم الاثنين تبون تفتكون مني باي طريقه؟ ادريبكم انا. الله يهداك يا يمعه، هذه الدنيا فرص، واستغل فرصتك ود الحلال وزقم سير. اللي اني بينكم وانتم مو بشايفينه،
كنت تبغانا نسير؟ شو اللي غير رايك؟ أمي يا عليا، كله ولا زعل الوالدة، رضى الله من رضى الوالدين. ولا شو تبيني أسوي؟ الدريول ورحت جبته من بيتهم لين هني، ومن العصر لين الحين ولا يالسة تشيمة. شو تبون؟ فهموني ينتوني يا عليا. سيري زقري أمي، لا تتمين تطالعيني تشي. شو بلاش؟ والله بصراحة أول مرة أشوفك تشي يا عليا. الله يهداك، روحي كلمي أمي، ما أبغيها تحط في خاطرها بشي. زين سير حجرتك وأنا بسير أكلمها، لولا أنك سرت خاطري ما فكرت أسير لها. حسبي الله ونعم الوكيل. أنا بسير، بس أهم شيء رضا أمي. باب البيت سكرته على أسرار ما بحد يعرف، القبر أو لابا. وقف بلاك، لا تبليني عقب ما انترس الراس شيب عيب، عقب ما شيبت تفضح اللي بيوفك. اظني انك محبوس من يوم ما ماتت اللي بغيتها. شلياك شو صابك؟ الحزن حطه ورا ظهرك، يسرق اللي باقي من عمرك عقب ما نهب شبابك. والشعر صابن الهم بالبياض، لو صبغت بسواد الليل ما ينفع يرجع لك عمرك اللي طاف. شل استوى بلاك يا يمعي، اصلب عودك ولا تفضح عمرك. الميت ما بيحيونه في كلمة، وانت ميت من يوم ما ماتت عفرة. الميت ما بيحيونه في كلمة، وانت ميت من يوم ما ماتت عفرة. الميت ما بيحيونه في كلمة، وانت ميت من يوم ما ماتت عفرة. الميت ما بيحيونه في كلمة، وانت ميت. اللي خاطره مرتاح يغني، والأحباب عدالة ليلة وناسة، ورمسة الطيب الخاطر، واللي بحطاي عينه على سكة تجيب وعقب يكتشف ان السكة عادر، ما شي بشارة تشيل الهم من الخاطر. السكيك مثل الغيوم، ما حد يعرف شو شاله غير رب العالمين. في غيمة مطر وفي غيمة نظر. صدقت، وشكلي أنا بتريى سكتي يا نظر بنظر وبس. وأنا قلبي يقول لي أنا سكتك فيها مطر، مطر يا سليمان. اللي قلبه نظيف القطرة ترويه وتشله فوق عند صوت اللي قاعد يغني الحين. الطيب رب العالمين ما يكسر له خاطر. سير نام واحلم، والصبح فسر حلمك على اللي تشتهي. ومن وين بيجيب الارقاد ولو ساده يمر؟ اذا بغيت تعرف اسمع قلبك، خطوه اللي تباه بتنسمع حتى لو كانت بينك وبين هبلات. سير نام وانت مطمن، اللي ما ظهر اليوم بيظهر باكر. قلت لك ما بنسير يعني ما بنسير. ما علشان خاطري. عشان خاطرك ولا عشان خاطر اخوك؟ عشان خاطر عبد الله. الاثنين منكم في راسكم شيء، لكن ما علي، يوم لا ويوم عليك. يعني شلون اجهز عمري؟ تبين تفهميني ان انت مو بجاهزه؟ سيري ارقدي والصبح يحلها الحلال. امي أجهز نفسي ولا لا؟ هي خلاص سيري فكيني. فديتك يا أحسن أم في الدنيا. عيال آخر زمن، كل واحد في راسه شيء ويبي يطلع على كيف كيفه. يا أخي هدي أعصابك شوي، أكيد صار على الناس شيء وتأخروا.
اصبر شوي اصبر. الأوادم كلهم وصلوا إلا هم. زين وشو تقدر تسوي يعني؟ بسير دبي. عقل لا تستوي مينون. أنا إذا تميت هني بتم من غير عقل، يعني في الحالتين مينون مينون. سليمان لو كانت عليا من نصيبك حتى لو كانت آخر الدنيا بتي وبتشوفك، لكن إذا كانت مو من نصيبك لا بتشوفها ولا بتيك بعد. فهد أنت ربيعي وعارف اللي فيه، النار قاعد تحرق بصدري، وانت عارف اني انا اللي ما ابغي منك بس انك ترتاح وبس. زين بتريا لين باكر وصبري بيكون باكر وبس. تريا لين باكر، قول يا رب. يا رب. الله اكبر الله اكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا سليمان، غانم غانم. أنا أبوي. نشوا أبوي نشوا الصلاة، يلا سبقوني على المسجد وأنا جاي وراكم. إن شاء الله إن شاء الله أبوي. أحمد يا أحمد. وين صار سليمان ولا حين ما رد؟ شو بقول حق أبوي لو ما شافه في المسجد؟ أنا بسير المسجد والله يستر. أحمد صبحك الله بالخير يا أبوي. صبحك الله بالخير والنور. وين سرت يا أبوي؟ شغلتني عليك. سرت أتوضى. تدري يا أحمد خاطري تصير تصلي ويانا. وأنا بعد خاطري يا أبوي، وأنت عارف هالشي، بس عاد خاطري أروح وأنا مطمن ما أذي خلق الله في الصلاة. صادق. ايش رايك نصلي رباعه؟ اخواني طلعوا، سمعت صوت سكه الباب وهم طالعين. وابوك ما يكفي يعني؟ يلا تعال خلنا نصلي انا وياك ان شاء الله. يا الله انت عارف اللي فيه، طمني وصبر، مو بقادر اكثر من كذي. انت اللي سامح شايف يا ارحم. دام انك بكيت وانت تطلب الله، الله سبحانه وتعالى بيظل وياك وما بيخيب ظنك إن شاء الله. يا سليمان أنت ريال مؤمن وتخاف الله، سير ارتاح يا ولدي، والله سبحانه وتعالى إن شاء الله إنه بيكون وياك. يا جاهل من الناس لا تكون غلطان،
قلبي عزتي وثبوتي عمر الوفي عمر الوفي ما يقبل الذل من انسان لا تنخدع في وقفتي او سكوتي ولا تنخدع في وقفتي او سكوتي ماني من اللي يلون الوقت بالوان معروف بين الناس واهلي واخوتي رابي على المعروف لو كان ما كان يكفيني من دنياي شربي وقوتي يكفيني من دنياي شربي وقوتي ماني بعز ولا نموتي